السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله بسم الله بسم الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله النهاردة هنتكلم مع بعض عن حرف الجيم. حرف الجيم بحركاته القصيرة والحركات الطويلة. يلا ناخد مع بعض دلوقتي أشكال حرف الجيم. حرف الجيم ليه كذا شكل. في أول الكلمة بيتكتب على السطر، في وسط الكلمة في حرف قبليها وحرف بعديها، يبقى ليها الجناحين زي الجناحات كده، بيتكتب حرف قبليها وحرف بعديها، وفي آخر الكلمة بتنزل كاملة إذا كانت متصلة، وبتنزل كاملة إذا كانت غير متصلة، يعني يسبقها حرف غير متصل. طيب تعالوا مع بعض ناخد حرف الجيم بالحركات. حرف الجيم بحركة الفتح. حركة الفتح بتخليني أرفع الحرف لفوق. جا جا، حركة قصيرة جا. طب عايز أقرأ الجيم بحركة طويلة. جا، كأني بمد مرتين حركتين. جا، يعني بطول في الحرف. طيب ده إذا كان بحركة الفتح. طب أنا عايزة أنطق حرف الجيم بحركة الكسر القصيرة. جي جي، أنا ما طولتش، قلتها حركة قصيرة. جي. طب عايزة أنطق الجيم بحركة طويلة. جي جي، إذا كانت الياء بمد بالياء بضيف لها الياء، والمد بالألف بضيف لها طبعا بيحط بنحط حرف الألف. جي مد بالياء، لما أكون أنطقها عايزة أحطها بحركة قصيرة حركة طويلة بحط إيه؟ بضيف الياء إذا كانت الكلمة الياء في وسط الكلمة، يعني مش في آخر الكلمة. طب إذا كانت المد في آخر الكلمة جي، يبقى الياء ليها شكلين. إذا كانت الياء في وسط الكلمة تكتب على الصدر، وإذا كانت المد بالياء في آخر الكلمة بتنزل كاملة. طيب إحنا عايزين ننطق حرف الجيم بحركة قصيرة، حركة الضم. جو جو. طب إذا كانت حركة طويلة برضو بحركة الضم مع الضم بقول إيه؟ جو جو. في أخت فاضلة سألتني وقالت لي إحنا ليه بنحط حركات، حركة الفتح أو حركة الكسر أو حركة الضم؟ هقول لها، هرد عليها وأقول لها الحركات هي الحاجات الأساسية اللي بتخليني، الحاجة الأساسية اللي بتخليني أعرف أنطق الكلمة صح. ربنا سبحانه وتعالى القرآن لما تيجي تقرأ القرآن بتلاقي كل القرآن ماله عليه تشكيل. ليه؟ لأن التشكيل هو اللي بيخليك، أو الحركات هي اللي بتخليك أو بتساعدك إنك تنطق الحرف بشكل سليم وصحيح. هتيجي مثلا تسألني تقول لي طب ما في كلمات كتيرة جدا بتبقى موجودة في حياتنا معلهاش أي حركات ولا أي تشكيل. ده مع الممارسة، مع الممارسة والتكرار والقراءة الكتير احنا يعني بنحاول بقدر الإمكان نفتكر هي كان عليها ايه، او ان احنا خلاص حفظنا الكلمه دي بتتقرأ ازاي من غير تشكيل. لكن الاصل في القراءه نفسها لازم ان الكلمه تتقرأ وعليها التشكيل بتاعها، الحركات بتاعتها. لان انت يعني الواحد لو قرأ الحرف الجيم لو حطيت عليه فتح بيتنطق جا، حركه الكسر جي، حركه الضم جو. يعني غيرت لي في صوت الحرف ولا لا؟ غيرته. ولو حطيت حرف الجيم، وهنلاحظ مع بعض دلوقتي ان حرف الجيم لما يتحرك من مكان لمكان ومن حركه لحركه، انت عن طريق الحاجات دي بتعرف الكلمه معناها الصحيح ايه. طيب تعالوا مع بعض كده ناخد مجموعه من الكلمات تفهمنا الكلام ده. جا جا،
جمل، جمل. شجرة، شجرة. حرف الجيم عليه حركة الفتح خلينا نطقت الكلمة جمل. طب لو حطيت حرف الجيم عليها ضم هتقول لي هنقرأها ازاي؟ جمل، جمل. طبعا جمل غير جمل، دي حاجة ودي حاجة. يبقى الحركة خلتني غيرت معنى الكلمة ولا لا؟ طبعا غيرت معنى الكلمة. يبقى الحركات هي اللي بتفهمنا مضمون الكلمة الأصل هي ايه. ناخد مع بعض كده حرف الجيم بحركة الكسر جي. ناخد بعض الكلمات. جسر، جسر. طبعا نطقنا حرف الجيم مع السين لأن السين حرف ساكن فلازم يتنطقوا مع بعض. جسر، جسر. جسم، جسم. الجيم بحركة الضم جو. ناخد كلمة جب، جبن، جبن. رجل، رجل. جبن، رجل. الحركات هي اللي بتخلينا ننطق الكلمة بشكل صحيح وسليم. ما ينفعش ان انا اقرأ الكلمة بدون حركات مع المبتدئين، على الأقل في البداية. لازم في البداية تقول طب ما في كلمات كتيرة جدا ما عليهاش أي تشكيل. لا، ده في البداية لازم لما تيجي تتعلم أو أي طفل يتعلم أو حد كبير يحب يتعلم لازم يقرأ الكلام في البداية بالتشكيل. وبعد كده مع التكرار والممارسة الكتير هو خلاص هيبقى عارف ممكن الكلمة دي مضمونها ايه من خلال قراءته واستيعابه ومضمون الحق، ويعرف المضمون الكلمة من غير ما يكون عليها حركات. لكن ده ينفع في البداية او حد يكون مبتدئ سواء كبير او صغير؟ لا طبعا ما ينفعش ابدا ان انا اعرفه الكلمات بدون اي حركات او اخليه يتملاها بدون اي حركات. طيب تعالوا مع بعض ناخد حرف الجيم بالسكون، واحنا ما ذكرناهاش لأن هي ما ينفعش يتنطق حرف الجيم الساكن، لازم يسبقه حرف قبليه. ناخد مع بعض كده عشان نعرف ننطقه بطريقة صحيحة. نج، نج، نج. نجم. لازم أقف عنده. لكن حرف الجيم نفسه لما يكون ساكن أنا مش عارفة أنطقه إزاي. نج، نجم. وج، وجه، وج، وجه. طيب نتعرف مع بعض على حرف الجيم بالحركات الطويلة. جا، جا. بصوا يا جماعة لو انتوا لاحظتوا معايا حرف الجيم عليه فتح صح؟ وبعدين ضفنا له ايه عشان خاطر اطول في الحرف شوية؟ ضفنا حرف الالف. طب ده بسميه ايه؟ مد بالالف. برضو في اخت سألتني طب انت ليه بتضيفي الالف؟ ليه ضفتي حركة الفتح على حرف الجيم؟ لأن الأساس لأي حاجة عايز تكتبها هي حركة الفتح، حركة الفتح وحركة الضم وحركة الكسر. طب أنا مش عايز أنطق الحرف ده بحركة الفتح بس، أنا عايز أعمل إطالة ومد للحرف عشان هقرأ كلمة مختلفة، يبقى أضيف لها ألف. وحركة الفتح معايا ما ينفعش تشيلها. طب لو ما فيش حركة الفتح دي حاجة أساسية لازم تعرفها، يبقى ما ينفعش ان انت تقول لي ان دي مد بالالف. لو لقيت عليها سكون ما ينفعش اقول عليها مد بالالف. طب لقيت عليها ضم ما ينفعش تقول لي انها مد بالالف. عليها كسر ما ينفعش انها تقول مد بالالف. عشان كده مد بالالف لازم يسبقه الحرف عليه حركة الفتح. طب ناخد كلمة جالس، جالس. ناخد مع بعض كلمة كمان رجاء، رجاء. طب أنا طولت فين؟ جالس، رجاء. يبقى أنا ضفت الألف مع حركة الفتح للإطالة
للحرف عن الطبيعي. الطبيعي بتاعه ان انا اقول جا. طب الإطالة غير طبيعية، غير الطبيعي بتاعه، اسمه مد بالألف يا جماعة. جالس، رجاء. طيب مد الياء، حرف الجيم بمد الياء. جي، نضعها في كلمة. جيران، جيران. عندي هنا نوعين من المد، مد بالياء لحرف الجيم اللي هو الحرف الممدود، وراء مد بالألف. طب ليه ضفتي حركة الكسر؟ عشان خاطر أنا ما ينفعش أقول عليها أبدا إن هي مد بالياء غير لما ألاقي الحرف اللي قبليه عليه كسر. طب ومدتي ليه؟ عشان ده عايزة أطول الحرف صوته عن الطبيعي. طب تمدد الصوت عن الطبيعي أو الإطالة عن الطبيعي اسمه مد بالياء. جيران. ناخد مثال كمان. عاجين، عاجين. فهمنا ليه طولنا عند الجي؟ عشان بعمل إطالة للحرف عن الطبيعي. لو أنا عايزاه من غير مد بقول جي بس. طب عايزة أطول وأعمل تمدد للحرف اللي هو مد بالياء، جي. مد الواو، حرف الجيم بمد الواو. جو. حطيتي حركة الضم وبرضه حطيتي واو. الأصل إن الجيم عليها حركة الضم عشان هو مضموم. طب أنا عايزة أعمل له إطالة وأمده شوية، مش عايزة أقول جو بس، أنا عايزة أقول جو عشان أفهم الكلمة بشكل سليم، عشان عايزة أوضح كلمة معينة. يبقى لازم تعمل إيه؟ تضيف إيه؟ حرف الواو. ناخد مثال مع بعض. سجود. سو، بسرعة أهو، أنا مش عايزة أطول فيها، ما ضفتش ليه حرف الواو. طب أنا عايزة أطول في حرف الجيم شوية، لا أضيف لها مد بالواو عشان تقرأ كلمة سجود. طب كلمة كمان. نو. نو، لاحظوا معايا كده. نو أنا طولت؟ لا، عليها حركة الضم. أيوه لازم أقول ضم لأن هي كلمة مضمومة. طب أنا مش عايزة أعمل لها إطالة، يبقى ما تضيفلهاش حرف الواو. طب أنا عايزة أطول بقى. نجوم. نجوم. إيه ده إحنا عملنا الحرف الجيم إطالة عن الطبيعي، ما قلتش جو. خلاص أنت عايز تعمل لها إطالة عشان تقول كلمة نجوم بشكل صحيح، لازم تضيف لها حرف الواو اللي هو المد بالواو. يبقى احنا كده استوعبنا مع بعض وفهمنا ليه بحط على حرف الجيم الضم، وليه بضيف له مد بالالف او مد بالياء او مد بالواو، عشان خاطر عايزه اطول صوت الحرف عن الطبيعي بتاعه. شكرا، جزاكم الله خيرا.